إيجان! شوي شوي. شو صاير؟ شنقت حالها وكان واقف النبض. عملت لها إسعافات أولية وجينا بسرعة. الله يحميك ويشفيك يا مرجانة يا رب. يا رب بعد عنا الضرر يا الله. ما كنت بعرف إنك هون. صليت ودعيت لمرجانة. الله يصطفل فيكي على كل شي عم تساوي. لك حرام عليكي، حرقتيلي قلبي. حماتي الله يخليك، يا هالحكي مو وقته. ماما؟ بلا ماما بلا بطيخ. مرجانة اليوم مو شنقت حالها بسببك انتي؟ هو علينا أمي، هلأ إذا هديك انتحرت نفس شو دخلها؟ إذا ماتت البنت يوم القيامة كيف بدك تقدري توقفي قدام ربك؟ ماني عاملة شي لحتى خاف من الله. يلا لشوف حطي على طاهر الحق كله. وطاهر مو ذنبه، أصلاً ضميره عم يعذبه ومقهور، وهذا الحكي بلا ما يسمعه منك. انت ما دخلك بالموضوع، وطاهر مو ذنبه. والبنت مين حيتحاسب على اللي صار لها؟ خلصنا، اللي رح يتحاسب يوم القيامة هي مرجانة لأنه انتحرت. انتهى الموضوع. روحي على المطبخ نفس، وإذا هالقد زعلانة عليها معناتها صلي لك ركعتين وادعي لمرجانة إنه ما تموت واتركي العالم بحالهم. صليت ودعيت لها. ايه صلي كمان. خلصتي صلاة وهجمتي على المخلوقة، صلاتك مو مقبولة. يلا صار لازم ترجعي تصلي مرة تانية. يلا حماتي.